الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. نبدأ بكل ترحيب والتقدير للأخوات الحاضرات في هذا المكان الطيب، ونرحب من مجمل الدول المشاركة، ونرحب أيضا بالأخ العزيز السيد جويل بوزو رئيس منظمة السلام والرياضة الدولية وشخص الداعم، ونرحب سكرتير أيضا الاتحاد الدولي للريشة الطائرة، وأيضا نائبة رئيس الاتحاد الدولي للريشة الطائرة. ونحب نرحب في الجميع في دولة الإمارات العربية المتحدة وفي دبي، ونقول إن شاء الله إقامة سعيدة بالنسبة للجميع في هذه البطولة وهذا الحدث الرياضي المتميز إن شاء الله. لا يخفى على الجميع أن هذه البطولة هي جزء من ترجمة العلاقة مع منظمة السلام والرياضة اللي احنا بديناها من زمن طويل. نظمنا العام الماضي المؤتمر الخاص بالسلام والرياضة. بدنا نعرف أن الرياضة هي لغة سلام ولغة محبة ولغة تآخي ولغة صداقة ولغة علاقة، وبالتالي أن إذا لم تنعكس هذه القيم في الرياضة لا أثر للرياضة من الممكن أن يعدل من التوجه، يعدل من السلوك، يعدل من الإنتاجية حتى أو مخرجات أي تجمع. على هذا الأساس إيمان قيادتنا الرشيدة في دولة الإمارات العربية المتحدة، إيمان صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله، وصاحب السمو الشيخ محمد بن راشد المكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي حفظه الله، وأيضا توجيهات وتعزيز سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راشد المكتوم ولي عهد دبي ورئيس مجلس دبي الرياضي. ومجلس دبي الرياضي كبورد وكجهاز تنفيذي يؤمن بهذه القيم ويؤمن بأهمية التواصل، وأن تكون يعني مدينة دبي مدينة حاضنة لمثل هذه المبادرات التي تعنى بالسلام، خاصة أن احنا خلال الأسبوعين الماضيين يمكن كان في مؤتمر عالمي كبير عن حول السلام، وكان في جائزة مخصصة للسلام باسم صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل المكتوم. There are four reasons why I am here. هناك أربع أسباب وراء حضوري اليوم. The second, as the president of the World Olympians Association, and I think there are some Olympians here. The third, as a diplomat, using sport as a tool for peace. And the fourth, as a friend, the friend of Dubai and the friend of the United Arab Emirates. Thank you very much. I'd like to first welcome you all on behalf of the Badminton World Federation. And I would like to congratulate the backstage hard workers who made this event possible. ترحب بالجميع وتحيي جهود القائمين على تنظيم هذه البطولة. There are so many reasons that I am very happy to be here among you today. هناك الكثير من الأسباب اللي تجعلها سعيدة جدا أن تكون هنا بيننا هذا الوقت. But above all, I'm very happy and pleased to be here on one special reason today. ولكن هناك سبب واحد أكثر من غيره يجعلها سعيدة لهذا التواجد. And that reason of all your sport leaders, I'm a woman to be here. وهو أنه بوجود هذه القيادات الرياضية هناك أيضا موجودة سيدة بينهم. And it is your play, women's play, acting as dialogues, as leaders to the rest of the world, advocating that women have a big role playing in the sports and peace and in every role model that we live in every day. وأن هذه البطولة ستتيح لكم أنتن السيدات والأنسات أن تظهروا للعالم قدرتكم على أداء رياضي وأن تكونوا نموذج للعالم. Dr.Ahmed showed the show. وسعيد أن ننقل مجموعة من الرسائل من الاتحاد الدولي ومدينة الاتحاد الدولي للشقارة لتلخص جهودهم خلال السنوات الماضية.
الاتحاد الدولي للريشة الطائرة يعمل منذ سنوات مع الاتحاد الدولي للريشة الطائرة، لكن في هذه المرة هناك حدث مهم جدا وهو التعاون الثلاثي اللي يكون من الاسلوب الرياضي طبعا في هذه الشراكة، والعمل معا من اجل تطوير هذه الرياضة ونشرها وايضا الاستفادة منها في جهود السلام.